عفوا محمد عثمان. بفك عليك الطلي. بفك عليك الطلي. وانت فارس. وانت فارس. اهوش لك. اهوش لك. توكل على الله. توكل على الله. توكل على الله. توكل على الله. Get out. Get out. Get out. Get out. Get out. Get out. عليه. لا هذا ما يا ولد مخرب. غسل رجليك، غسل رجليك. لا لا ما جيت، ما جيت. منو ذا؟ ما جيت. ايوه ما جيت. مسلم معك، مسلم تعوذ من الشيطان. اخي حسوا فينا يا اخو. الظاهر هنا عند بيت الشعر. الظاهر شاب، والله من زمان ما شبينا نار يا ولد. شين هذا الشباب بعد الديوانية، الحين ما في وقت تصنع الديوانية. هذا نجيب البله. بعد الديوانية. هيه بعد الديوانية بنشب نارنا هنا، من زمان ما جتنا. هنا. ها؟ عند الخيمة. والله عند الخيمة، هل تشوفون؟ البارح بالليل الساعة 2 كشابين هازين جلسة. والله. سوالف خاطر على كيف كيفك. ها بديت تشوفون. والله العظيم شبت النار. اوه. ها؟ خلصوا الشباب. آخر حبة أنا. آخر حبة أنا وبندر. طيب تعال تعال تعال، بدل حنا الثلاثة، تعال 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 ابيك ابيك. صحي نوم وحنا ابد. والله العظيم ما صحيت نوم، تعال. توك صحي نوم. تعال. ماني جاي. ابقى الثلاثة حنا. ماني جاي. خلاص 300 لي 150 لك. وش؟ حق القرية. فوز 300 لك 150، راضي؟ 300 لك؟ ايه 300 لي انا. انا اول واحد. انا اكبر منك. حتى لو اكبر مني. لا اكبر منك حبيبي. يا الله، طيب قرعه. يلا، لا ايش رايك نسوي اطرحي اطرحي. اطرحي وين اطرحي؟ في الدائرة. جينا، جرب سعد، جينا شوف سعد. بس اني جويع. جويع. جايب لك مشان لحم ما لقيت. تدري اكلي كلام منيح جايب هذا. تدري ان انا فطوري اليوم الصبح. يلا خلينا شيء؟ لا بس توني اكل مشينا.